بسم الله الرحمن الرحيم. السلام للجميع أطبائي الأعزاء، تحياتي للجميع أطبائي. نبدي بسم الله الرحمن الرحيم مع المحاضرة الثانية من محاضرات الثايرويد إكزامينيشن. المحاضرة اللي فاتت، اسمعوني يا أطبائي، تكلمنا عن الانسبكشن، ويعني حسب اللي أتذكره اتفقنا أن نقول السايز، الشيب، مو صح؟ السيرفس، نقول السراوندينج، نقول دكاترة إذا شكينا مثلا هي سيستيك نسوي ترانسلومينيشن تيست، نطلب من المريض إنه يشرب ماء ويبلعه، نطلب من المريض إنه يطلع لسانه، نطلب من المريض إنه يرفع إيده للأعلى، صح؟ وأظن اتفقنا بالبلبيشن اكو اشياء نسويها من امام المريض، واكو اشياء نسويها دكاتره من وين؟ من خلف المريض، صح؟ مثلا التراكية البلبيشن هاي دكاتره من امام المريض. مثلا يا اطبائي عندكم اللي هي دكاتره مثلا التمبرتشر، هم من دكاتره من امام المريض. التندرنس ايضا دكاتره من امام المريض، صح؟ فإذا هذه الجزئيات للأمانة دكاترة تعتبر مو بس مهمة، إنما دكاترة تعتبر مهمة جدا جدا جدا، صح؟ واتفقنا نسوي بالبيشن حتى للكاروتيد بالس، وأكو ساين اسمه البيري ساين، صح؟ زين. وبعدين اتفقنا نكمل الفحص من خلف المريض، ونفحص الثايرويد ونسوي لها بالبيشن من كل الجهات، صح؟ ونسوي بالبيشن للماس، ونعلق على الكونسستنسي، اذا مثل الجبهه تكون هارد، مثل الخد سوفت، مثل الخشم فيرم، صح؟ ونسوي دكاتره بالبيشن على الليمف نود، صح؟ فاذا دكاتره هاي الجزئيات كلها اتفقنا باننا نفعلها. يعني السب مانديبولار ليمف نود، الانتيريور سيرفايكال وكذا، واظن عددتهم: سب منتال، سب مانديبولار، تونسولار، بري اوريكولار، بوست اوريكولار، اوكسيبيتال، انتيريور سيرفايكال، بوستيريور، سوبرا كلافيكولار. وصدق كم وحده كان عندنا بالاكزيلاري؟ نسيت. كم عددهم دكاتره اللي كانوا بالاكزيلاري؟ يقول لي دكتور غير الاكزيلاري كانوا اربعه. لا اني غلطان، مو صح، اربعه بالاكزيلاري، خمسه. انتيريور، خمسه مو اربعه. انتيريور، بوستيريور، لاترال، ميديال، وابيكال. ها، انتيريور، بوستيريور، لاترال، ميديال، وابيكال. الان سؤالي: هل خلص الفحص؟ هل الفحص مالتنا عباره عن انسبكشن وبالبيشن فقط؟ للامانه لا. الفحص مالتنا دكاتره عباره عن انسبكشن وبالبيشن، وايضا عباره عن شنو؟ عباره عن بركشن. قول لي دكتور وصلت الفكره؟ السؤال لكم: ما الغايه يا اطبائي من البركشن؟ يقدر احد دكاتره ينطيني اجابه؟ البركشن هو انت دكتور تسوي بركشن على lower part of the thyroid gland، تسوي بركشن على الابر sternum، على الكلافيكال، على الابر chest. سؤال: يعني تسوي بركشن على الكلافيكال وعلى الابر chest؟ اي طبعا. هو السؤال الاول، هو المفروض الكلافيكال شو تكون؟
ريزونانت لانه تحتها لانج. زين، الاسترنم المفروض شو يكون؟ ريزونانت. هذا تسمعون مو؟ هذا ريزونانت. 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 زين، اذا الثايرويد نزلت ورا الاسترنم شو يصير الصوت؟ قولي دكتور وصلت التلميحه. اذا الثايرويد نزلت دكاتره وراء الاسترنم، هنا اكيد راح يصير الصوت عباره عن شنو؟ راح يصير دكاتره الصوت عباره عن ضل. وهاي النقطه تعتبر مو بس مهمه، انما دكاتره تعتبر مهمه جدا جدا جدا. واضح؟ يعني انت قصدك دكتور محمد لما احنا نسوي دكاتره بركشن ضروري كفحص؟ طبعا ضروري تفحص الاسترنم اللي هو اهمهم، لانه مرات تنزل الثايرويد بالاسفل فتصير الصوت ضل، بدل ما يصير ريزونانت يتحول الصوت الى منه؟ الى ضل. وتسوي بركشن على الكلافيكل. الكلافيكل مو كلش مهم، اهم شيء هو الاسترنم ميديستاين. بس انت سويها، سوي دكاتره الميديستاين مثل ما دا اسوي بركشن، وسوي بركشن على الكلافيكل. ما قلت لي بالطبيعي المفروض الصوت شنو؟ بالطبيعي المفروض دكاتره يكون ريزونانت. زين، اذا كان اكو يسموها دكاتره ريتروستيرنال ثايرويد اكستنشن، يعني كبره الثايرويد نزلت ورا الاسترنم، اكيد دكاتره نسميها شنو؟ بل. زين، الان سؤالي، انت لما سويت بالبيشن وفحصت الليف نود، ومو شرط تفحص الاكزيلري الا اذا لقيت مثلا انلارجمنت بالليف نود، نقعد نفحص كل الغدد. وراها سويت بركشن، هل خلصت؟ اتذكر دكاتره بهاي بالامتحان كانت لجنه مالتي، قال لي الدكتور هل انت خلصت؟ قلت له دكتور كملت الانسبكشن. قلت له للدكتور كملت البالبيشن. وقلت له للدكتور كملت البركشن. اتذكر الدكتور ايش قال لي؟ قال لي بعد اكو ناقصك شيء. منو ينطيني اياه شنو هو؟ مع العلم انه تعرفون دكاتره ايش قلت للدكتور اني؟ قلت له دكتور مو نسوي الاي اكزامينيشن الا اني غلطان. قلت له دكتور المفروض نسوي الاي اكزامينيشن. قال لي ابني انا ما دا اقول لك الاي، كمل الثايرويد. قلت له دكتور اسوي جنرال اكزامينيشن. قال لي لا. السؤال اللي اريد اساله، هل مهم نسوي اوسكولتيشن الا لا؟ رايكم دكاتره هل مهم جدا ان نسوي الاوسكولتيشن؟ طبعا very important. زين، السؤال انت شنو الغايه من انه انت تحط السماعه؟ انا دا اسال. يعني الان دكاتره هاي الصور قاعد احط السماعه على الثايرويد، قاعد احطها على اللوب اليمين واللوب اليسار، الله الله اكبر، احطها على اللور بول، احطها دكاتره بايلاترالي. سؤال، هو ممكن اسمع صوت؟ يعني ممكن تسمعون صوت بالثايرويد؟ طبعا ممكن نسمع صوت يسمى بروي. من يجاوبني؟ البروي يدل على شنو؟ والسؤال هذا حلو. البروي يدل دكاتره على ماذا؟ هل مضبوط يا اطبائي بان البروي يدل دكاتره على ان المريض، بالله عليكم اسمعوني، عند مرض يسمى جريفز؟ اللي اني غلطان؟ طبعا جريفز ديزيز، لان بالجريفز شو يصير للثايرويد؟ يسموها فاسكولار جويتر. تخيلوا الاسم الثاني مالتها شو يسموها؟ فاسكولار جويتر. يعني الثايرويد تتضخم ويزداد تدفق الدم، تقوم تسمع دكاتره صوت يسمى شنو؟ نسمع صوت دكاتره يسمى بروي. وهاي النقطة للأمانة جدا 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 مهمة، فبالله عليكم ركزوا دكاترة بهذه النقطة. صوت بروي جدا دكاترة مهم، ويعتبر دكاترة من الأساسيات. يعني
auscultation by place stethoscope over the upper thyroid pool on either side، ومرات تحطها حتى باللور عادي، وتسمع شنو؟ نسمع صوت بروي. في أي مرض يقول لك سمعت الصوت بروي؟ قل له دكتور سمعناه في حالة المرض المشهور الذي يسمى جريفز ديزيز. واضح؟ كلام جميل، كلام منطقي. زين. الآن أكو سؤال، بعد ما تخلص نسوي كفر للمريض ونشكر المريض، وهاي عليها درجة. تسوي كفر للمريض وتشكره، ترى هاي عليها درجة، لأنه دكاترة طريقة التعامل مع المريض لها درجة. زين. الآن أكو سؤال، الدكتور احتمال يسألك على منو بعد؟ يعني كلجنة ثايرويد، هسه احنا الثايرويد عرفناها النك اكزامينيشن، وعرفنا نفحص الليف نود وكذا. ممكن يسألك الدكتور بالامتحان يقول لك تكلم عن الاي مانيفستيشن. يعني دا أسأل، هل ممكن الدكتور يسألنا عن الاي ساين؟ طبعا دكاترة، هذا دكاترة من أشهر الأسئلة اللي يسألنا بيها. يقول لك تكلم عن الاي مانيفستيشن اوف جريفز. هو دكاترة مبدئيا كم ساين عندنا احنا؟ حلو السؤال، مو مبدئيا كم ساين؟ هل دكاترة هم 4 ساينات؟ هل هم دكاترة 5؟ ايش قد؟ للإجابة على هذا السؤال لازم تسمعوا. عدد العلامات الأساسية 5، ولازم تقول وين نشوفهم وشون نفحصهم وشون نسويهم، وراح نطول بيها تقريبا دكاترة نصف ساعة أقل شيء. اسمعوني، الاي ساين، الاي مانيفستيشن، راح أبدي بالبسيطة. أول علامة من العلامات نسميها ليد لاج، وايضا شو نسميها؟ اكو علامه اخرى ليد ريتراكشن. اريد ابدي بالليد ريتراكشن واريد ابدي بالليد لاج. واضح؟ يعني اريد ابدي باول علامتين هذول. شوفوا دكتور، الليد ريتراكشن شنو معناتها؟ الليد ريتراكشن معناتها دكاتره ان العين الجفن العلوي مرتفع الى الاعلى. الجفن العلوي مرتفع وين؟ الى الاعلى. فهاي دكاتره شو نسميها؟ ليد ريتراكشن. ليش؟ انتم دكاتره دا تركزون، مو ترى اكو نقطه. هسه لو تقارن صوره واحد اللي هي الطبيعي، هاي النورمال طبعا، تقارنوها مع الصوره رقم 2 اللي هي الابنورمال، شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق يا اطبائي ان لو تشوفون الجفن العلوي شلون مرتفع للاعلى، صح؟ يعني انت لما تقف امام المريض وتحط عينك على عين المريض، مثل ما اني دكاتره دا احط عيني على عينكم، دا تشوفون الجفن العلوي شلون ارتفع اكثر من العين. شفتم دكاتره شلون مرتفع؟ زين. هاي وين نشوفها؟ هاي اولا يسموها ليد ريتراكشن. دكاتره ترجموا لي كلمه ريتراكشن عمود نعرفها. ليد ريتراكشن معناها الجفن مسحوب للاعلى. شنو تعني لنا دكاتره؟ الجفن المسحوب للاعلى. ماذا نسميها دكاتره؟ ليد ريتراكشن، الجفن المسحوب الى الاعلى. زين. الليد ريتراكشن وين نشوفها؟ باي مرض؟ الليد ريتراكشن يا اطبائي بالله عليكم ركزوا معي بهاي الجزئيه. نشوفها بكل حالات الثايروتوكسيكوسيس. اي مرض بالثايروتوكسيكوسيس يسويها،
سواء كان برايمري ثايروتوكسيكوسيس، سكندري، جريفيس، سوليتري توكسيك نديول، مالتيبل توكسيك نديول، اكسوجيناس، اي مرض. ليش؟ بسبب السمباثيك قام يشتغل على عضله تسمى ليفيتور بالببري سوبريورس. ليفيتور بالببري سوبريورس، العضله الرافعه للجفن. هذا اشهر سؤال. ترى دكاتره راح يسالوكم يقولوا لكم شنو اسم العضله التي تشتغل، تقول له اسمها ليفيتور بالببري سوبريورس. منو اللي اجى حفزها؟ السمباثيك. تعرفون الجفن يرتفع للاعلى. تمام. وهذا السؤال فعلا ممكن دكاتره بالجراحه وممكن بالباطنه يجي نفس الشيء. زين، الان اكو نقطه. شلون نفرق كلينيكالي ما بين الليد ريتراكشن وما بين الاكزوثالاموس؟ كيف دكاترة نفرق ما بين هذول الاثنين، ليد ريتراكشن ومنه والاكزوثالاموس؟ شوف، هو شو معنى كلمة اكزوثالاموس؟ اكزوثالاموس دكاترة معناها جحوظ العين. يمكن الجحوظ بالضاد مو اخت الضاد، او ما اعرف، ما عليه. زين، اتوقع اخت الضاد مو دكاتره عيون، جحوظ العين مو اخت الصاد، يعني سامحوني ما علينا. خلوها دكاتره اكزوثالموس وخلص، خلوها جحوظ، خليني امسحها احسن. جحوظ خليني اقولها لغويا احسن. زين، اسمعوني. بالاكزوثالموس شو يصير؟ العين نفسها تطلع للامام. لا تسمعوني، العين نفسها تطلع للامام. شلون يعني؟ اكو مرض اكيد تعرفوه قبل بالنظري يسمى جريفز. بجريفز ديزيز اتفقنا انه هو اوتو اميون، بس يضرب الثايرويد الا يضرب الجلد والعين ايضا. اظن بالنظري قلنا هو اوتو اميون ديزيز كاركترايزد باي انفلاميشن، يصير تحفيز للتراب. تذكروها قصه التراب الثايرويد ستيميوليتنج هرمون ريسبتور انتي بودي، وفي نفس الوقت الانتي بودي يروح ورا العين يسوي التهاب بالانسجه اللي موجوده ورا العين، فالعين شو يصير لها؟ تطلع للامام. زين، سؤالي، لما طلعت العين للامام هل راح تدفع بس الجفن العلوي الى الاعلى، الا العلوي والسفلي تدفعهم؟ انا دا اسالكم انتم يعني نظريا. اكيد راح تدفع الجفن العلوي للاعلى وتدفع الجفن السفلي للاسفل، صح؟ يعني شلون اقولها؟ مثل دكاتره، مثل شيء دا يدفع. يعني مثلا هاي عين، ها، هاي دكاتره عين. شوف، هسه راح اطلع العين للامام. هذول الرموش او الجفون. شوف، العين دا تطلع، ايش صار؟ اثنيناتهم تباعدوا. شوف، اثنيناتهم تباعدوا. هذا طلع للاعلى وهذا نزل للاسفل، صح؟ زين، هاي نشوفها بالثايروتوكسيكوسيس الا بالجريفز؟ اريد اجابه. هاي مو نشوفها بالثايروتوكسيكوسيس، لا تغلطون وتقولون بالامتحان نشوفها بالثايروتوكسيكوسيس، لا. هاي نشوفها فقط دكاتره في مرض الجريفز. واضح؟ فقط وين نشوفها؟ بالجريفز فقط، هاي العلامه. زين، الليد ريتراكشن نشوفها بس بالجريفز الا بكل الثايروتوكسيكوسيس؟ الليد ريتراكشن نشوفها بالكل. راح اكتب يمها كل. الاكزوبثالاموس نشوفها فقط دكاتره وين؟ بالجريفز. تمام، كلام جميل. الان اريد اسال، شو اسمها العضله اللي صار بها تنشيط وقامت تسحب دكاتره الجفن للاعلى؟ ليفيتور بالبيبري سوبريورس. ترى سالوا بيها بالامتحان، سالوا بيها بالامتحان. يقول لك شنو اسم العضله؟ تمام، قولي.
زين. الآن أكو نقطة بالإكزوبثالاموس أقدر أكتشفها بطريقة أخرى؟ قولي دكتور شلون؟ الآن الصورة اللي أمامك عين رقم 1 وعين رقم 2. هل يوجد إكزوبثالاموس بإحدى العينتين؟ أنا دا أسأل، هذا صاين معروف. أنا دا أشوف إن بصورة رقم 2 العين طالعة للأمام، بينما بصورة رقم 1 نو. زين، احنا من شفناها بهاي الصورة؟ يعني من أين الفيو اللي أخذناه؟ الفيو دكاترة الذي أخذناه من الأعلى. لا تسمعون بهاي الجزئية بالله عليكم. اسم الاختبار يسمى نافزيجر تيست. طبعا نافزيجر تيست لو تشوفون السبيلنج هناش مكتوب NAFZIGER. اكو بعض العلماء يكتبون دكاترة نافزيجر بدبل اف، يعني مو غلط ترى، تمشي كلمتين صح، نافزيجر دبل اف او اف واحد، اللي هو inspect the eyeball from above the head for a forward bulging. يعني انت تجي شو تسوي؟ ركزوا معي. تجي من خلف المريض وتقعد دكاتره تنظر من الاعلى. نجي دكاتره من خلف المريض وننظر من الاعلى، العين نشوفها شنو طلعت. مرات شو يسوون؟ يحطون مسطره. دكاتره صدق اذا حطيت مسطره المفروض العين تنطخ. يعني اذا نزلت دكاتره مثلا مسطره افقيا، يعني مثلا هذا القلم، دكاتره هل عيني متاثره؟ لا تشوفون مو؟ هل دكاتره العين انطخت؟ لا، بالطبيعي المفروض لا. هو اللي عندهم اكزوبثالاموس شو يصير لها؟ العين لما تجحظ للامام تقوم تطخ. حلو؟ زين. يعني انت الان حكيت لنا على علامات، قلت لكم على علامه تسمى اكزوبثالاموس او ما تسمى لوبوروبتوسيس، اللي هي اي بول بوش اوتورد باي انكريز الريترو اوربيتال فات والاديمه والسيلولاريتي بسبب الالتهاب. اسمعني، اسمع اسمع اسمع. الاكزوبثالاموس are specific for Graves' disease. شوفوا دكاتره ايش قد اتكلم على راحتي، قاعد بالغرفه ساد الباب ومرتاح ودا اقولها بمزاج. الاكزوبثالاموس سبيسيفيك للجريفز. ايش تلقى؟ both الابر واللور lid are displaced on inspection. طبعا ليش قاعد الح؟ لان يحبون ان انت تتكلم، ما يحب تقول اكزوبثالاموس وتسكت، لا، قول له دكتور الاي بول بوشد اوتورد specific for Graves' disease. The upper and the lower lid are displaced on inspection. وتقول له دكتور اكو اختبار يسمى نافزيجر تيست. Inspect the eyeball from above of the head for a forward bulge. هل يوجد دكاترة forward bulging إلا لا؟ واضح؟ زين، كلام جميل، كلام منطقي، قولي نعم. زين، الليد ريتراكشن اللي حكينا عليها ايش كان اسم العضله؟ نسيت دكاتره، اريد تذكروني ايش كان اسم العضله؟ قولي دكتور اسم العضله اللي سوت لنا الليد ريتراكشن ليفيتور بالبيبري سوبريورس. نشوفها بأول تايب اوف ثايروتوكسيكوسيس بسبب السمباثيك اوفر اكتيفيتي. سؤال، هل اكو عضله اخرى غير الليفيتور بالبيبري؟ للامانه اكو عضله تسمى مولرز ماسل، هم سمعت سئلوا بيها بس هاي اشهر. اكو عضله تسمى المولرز ماسل، هم دكاتره الها. السؤال، الليد ريتراكشن شنو الشيء المميز بيها؟ الشيء المميز ان الابر ليد elevated while the lower lid is normal.
وهاي نشوفها بكل انواع الثايروتوكسيكوسيس. حلو. زين. اذا الان صار عندنا كم علامه؟ علامتين مشهورات: ليد ريتراكشن والاكزوثالاموس. زين، اسمعوني الان. انا دكاتره دا انظر الى القلم، دا تشوفون معي. لما دا انظر للقلم ركزوا معي، ركزوا دكاتره على الجفون. هل الجفون بقت للاعلى لما نزلت القلم الا نزلت؟ خلينا نعيد. دا انظر للقلم ودا اتبعه. هل الجفون بقت الا نزلت؟ نزلت. اذا كان المريض عنده جريفز او عنده ثايروتوكسيكوسيس او اي سبب من الاسباب، اي سبب، هل الجفن ينزل بسرعه ولا يتاخر؟ شو يصير دكاتره بالنسبه للجفن؟ لما انت تمسك القلم الجفن يتاخر يلا ينزل. تعرفون ليش؟ راح امثل لكم اياها ليش. هو اللي عندهم ثايروتوكسيكوسيس يكون عندهم باراسمباثيك ولا سمباثيك؟ لا اسال. سمباثيك. زين. مثل لما الواحد يكون متشنج، معصب، العضله مقبوضه، ترتخي بسرعه لا تتاخر؟ تتاخر. فانت دكاتره هو عنده سمباثيك دا يشتغل، لما يتبع القلم الجفن يبقى ويتاخر لانه مشدود. مثل ما الواحد يمسك شيء ومعصب تقدر تاخذه منه بسهوله، لا يحتاج وقت يلا ترتخي. صح؟ فاذا هنا هذه النقطه دكاتره مهمه. ليد لاج اللي هو شو يصير؟ الابر ليب، الابر ليد، احنا مو دا نتكلم الان عن الرمش العادي، احنا دا نتكلم كفحص. جبت له قلم وقلت له تبع القلم ونزلت القلم بسرعه للاسفل، المفروض الجفن ينزل بسرعه، الجفن العلوي المفروض ينزل للابر ليد، بس هنا صار عنده دكاتره does not close as fast as her eye move. يعني نزول العين لم يكن دكاتره شنو؟ سريع. وهاي دكاتره تعتبر general sign of thyrotoxicosis. واتذكر في احدى الامتحانات كانوا الاطباء يطلعون من الامتحان دايخين. شلون؟ يقولوا لي دكتور محمد احنا بالامتحان الباطنه اجتنا لجنه ثايرويد. يقول لهم زين. يقولوا لي بلجنه الثايرويد قالوا لنا افحص الاي ساين اوف ثايروتوكسيكوسيس. طلعنا من امتحان الباطنه دخلنا امتحان الجراحه، هم يسالونا بنفس السؤال. السؤال اللي اريد اقوله ممكن يسالوكم اياه دكاتره كلكم بنفس يعني انت تدخل باطنه وجراحه طبعا. حتى اكو واحد منهم قال انا قمت اخربط، قلت هل هاي باطنه ولا جراحه؟ قام ينسى. فالان صار عندنا كم علامه؟ 3: الاكزوبثالاموس او ما تسمى البروبتوسيس، والليد ريتراكشن، والليد لاج. سؤال: الليد لاج شلون تكتشفوه؟ بالنظر الا لازم تسوي له فحص؟ دا اسال، هاي نقطه سالوها بالامتحان. الليد لاج ما نقدر دكاتره نكتشفها بالنظر ابدا. الليد لاج لازم دكاتره نخلي المريض ينظر شنو؟ للاسفل وبعدين نسويها. صح؟ هاي دكاتره فكره منو؟ فكره الليد لاج. كلام جميل، كلام منطقي، كلام واضح. قولي دكتور ان شاء الله الامور تمام. حلو. زين. طبعا لا تنسون بالاكزوبثالاموس اكو اختبار دكاتره سميناه نف زيجر تيست. حلو. زين. الان اسمعوا، هاي المريضه ايش عندها؟ يعني صوره غريبه، يعني صوره دكاتره ما دا افتهم شنو الغايه منها. دكتور محمد انت ليش مخلي لنا اياها؟ اني دا اشوف اكو اديمه. صح ولا انا غلطان؟ احنا خلينا نسوي اكسبلينيشن للصوره. اني دكاتره دا اشوف بالصوره اكو شنو؟ اديمه. زين.
السؤال اللي اريد اقوله، اللي عندهم جريفز ديزيز، مو العين انتم قلتم تجحظ للامام بسبب تجمع اشياء وراءها؟ لما العين تجحظ للامام ممكن تضغط على القنوات الليمفاويه؟ قل لي طبعا، يصير كومبريشن. زين، تقوم السوائل شو يصير لها؟ تقوم السوائل دكاتره تتجمع تدريجيا بالعين. ايوه، وممكن تصل الى مرحله شنو؟ ممكن دكاتره تصل الى مرحله يسموها كونجكتايفل إديمة. هاي تشوفوها بكل الأنواع اللي بس بالجريفز. الكونجكتايفل إديمة دكاترة هاي بس في حالات الإكزوبثالموس، وحالات الإكزوبثالموس نشوفها في أي مرض؟ نشوفها دكاترة في مرض الجريفز. واضح؟ متخيلين مو؟ زين. فإذا شفت وحط لك بالامتحان صورة وقال لك دكتور هاي الصورة أنت شنو تعني لك؟ قل يا دكتور هذه الصورة التي أمامنا الآن تعني لنا بأن المريض لديه شنو؟ إكزوثالاموس. والإكزوثالاموس أدت لنا إلى شنو؟ كونجكتيفال إديما، بسبب البلوكيج أوف ليمفاتيك، بسبب صار انسداد وين؟ بالقنوات الليمفاوية. زين، ممكن تلقون حمار بالعين؟ طبعا ممكن ألقى دكاترة ردنس، ممكن ألقى ألسر، يعني ممكن نلقى دكاترة كونجكتيفايتس، وممكن نلقى كورنيال ألسريشن. صح؟ إذا هذول دكاترة همين نقاط مهمة. فإذا من النقاط الفيري امبورتنت كونجكتيفايتس، كورنيال ألسريشن. طبعا ليش؟ لأن العين مفتوحة. لما تظل مفتوحة العين، الجفن مدفوع للأعلى والجفن السفلي نازل للأسفل، يجي هواء، يصير جفاف، يصير كونجكتيفايتس، والكونجكتيفايتس تؤدي إلى ألسر. تخيلوا. فالآن أريد واحد يتبرع معي ينطيني دكاترة شنو هم العلامات اللي أخذناهم إلى حد الآن. 3، 4، 5، بعد ترى بعد. أول علامة نسوي دكاترة كورنيال ألسريشن وكونجكتيفايتس وكونجكتايفال شنو؟ إديمة. صح؟ كورنيال ألسر وكونجكتيفايتس وكونجكتايفال إديمة. هذول دكاترة كلهم وين نشوفهم؟ بأي مرض؟ كلهم نشوفهم بالجريفز. بعد شو نشوف بعد أيضا بالجريفز على مود نكملها قصة الجريفز؟ قولي دكتور أكيد نشوف علامة تسمى الإكزو ثالاموس. خلصنا منها. زين، شو اسمه السبيشال تيست؟ انت عرفت ان الجفن العلوي طالع والجفن السفلي نازل. قولي دكتور اسمه نافزيجر تيست، لا تنسون حرف الزد. نافزيجر تيست، صح؟ قولي نعم دكتور، نافزيجر تيست. زين، الجفن العلوي يرتفع للأعلى، شو نسميها؟ ليد ريتراكشن. صح ولا أنا غلطان؟ قولي دكتور طبعا ليد ريتراكشن. وبعد دكاترة شنو الاختبار الثاني اللي نشوفه؟ ليد لاج. كلام دكاترة متفقون به جميعا؟ الأمور واضحة للجميع؟ قولي نعم. كورنيال ألسر، كونجكتيفايتس، كونجكتيفال إديما، إكزوبثالموس، ليد ريتراكشن، ليد لاج، هذول دكاترة جزئيات مهمة جدا جدا جدا. حلو؟ كلام واضح؟ ما عندنا دكاترة مشكلة إلى حد الآن والأمور واضحة مو؟ زين. فالآن أنت دكاترة دا يصير عندك مخيلة ببالك، كورنيال ألسر، كونجكتيفايتس، كونجكتيفال إديما، إكزوبثالموس، ليد ريتراكشن، ليد لاج، هاي كلها علامات مهمة. صح؟ هل خلصت العلامات كلها؟ زين.
زين صدق سؤال دكاتره، بس اريد اكو نقطه. هسه هذول نشوفهم بالاول، يعني لما اقول اول هل جزء منهم الجريفز؟ يعني الجريفز تسوي ليد ريتراكشن، الجريفز تسوي ليد لا، طبعا همين تسوي. فمفهوم ايش قصدي؟ مو لما اقول اول محسوبه وياهم الجريفز، لانه الجريفز تسوي ثايروتوكسيكوسيس، صح؟ وياي دكاتره مو زين. فاذا دكاتره بالله عليكم متخيلين هاي الجزئيه جميعا، مو ترى تعتبر نقطه مهمه. حلو؟ زين. بس اكو نقطه، يعني ممكن الجريفز ما تلقى عنده اكزوثالاموس؟ طبعا احنا بالنظر ايش قلنا؟ قلنا ان الاكزوثالاموس ممكن تكون معه، ممكن تكون قبل، ممكن تكون بعد، ممكن المريض ماخذ علاج، مو شرط يعني الا تلقى اكزوثالاموس. مفهومه مو؟ زين. يعني ممكن تكون ورا مده يلا تطلع، وممكن اصلا حتى مو شرط تطلع 100%. واضح؟ زين. ايش عندنا بعد علامات؟ في حاله الجريفز اكو علامه ايضا مشهوره، اريد اعرضها بهاي الصوره. قول لي دكتور شو تريد؟ احنا بالطبيعي اذا اطلب من المريض انه يتبع اصبعي، المفروض دكاتره يقدر يتبع الا ما يقدر. انا بدي اسال سؤال عام. المفروض المريض اي مريض يعني طبيعي، دا اتكلم مو جريفز، اي شخص طبيعي اجيب له اصبعي، شوفوا دكاتره ها، دا اتابع، شوفوا دا يتابع. انظروا دكاتره الى حركه العين، ركزوا. ها زين. طبعا انت تكبر المسافه، بس انا لانه الكاميرا صغيره فدا اصغرها. يعني انت دكاتره سوي متر، تبعد عن المريض بينك وبينه متر، وتقعد تسوي له تبع اصبعي وبس، ما يحرك الهد. شوف، يعني مثل هيك. وصلت؟ اسمعوني. بالنسبه لمريض الجريفز شو يصير؟ مريض الجريفز عينه طالع عليه برا، يقدر يحرك. هسه انا دكاتره قاعد احرك يمين ويسار، هل يقدر يحرك بسهوله؟ لا. متفقين مو؟ هل انا دا اتكلم على النظر الداخلي؟ يعني هل دا اتكلم عن الفيجوال اكويتي، حده النظر؟ لا. انا دا اتكلم دكاتره على شنو؟ على الحركه، على الموفمنت. زين. فالمريض اللي عنده جريفز ديزيز عنده مشكله، شو يسموها؟ يسموها اوبثالموبليجيا. الله على الاسم، شو يسموها دكاتره؟ اوبثالموبليجيا. الاوبثالموبليجيا انت تسوي حرف الاتش، شيب تيست، عرفناها مو؟ اللي هو دكاتره تبع اصبعي على هيئه حرف اتش، اللي هو يحرك العين، اللي هي الاوكيولار موفمنت. نشوف دكاتره هل المريض يستطيع تحركه العين الا لا. المريض نلقى عنده؟ نلقى عنده ريستريكتد بالاوكيولار موفمنت. ليش؟ لان دكاتره الجريفز دفع العضله، ودفع دكاتره شنو؟ العين للامام. فهاي العلامه سبيسيفيك المنو؟ سبيسيفيك فور جريفز ديزيز. وهاي النقطه للامانه مهمه جدا جدا جدا، فبالله عليكم ركزوا عليها، مهمه دكاتره بشكل كبير. شو يسموها؟ يسموها اوبثالمو بليجيا. شوفوا الاسم، شو نسميها؟ اوبثالمو بليجيا. الاوبثالموبليجيا اللي هي دكاتره اتش شيبد تيست، اللي هو الاختبار مالتنا على هيئه حرف منه اتش. فاحنا دكاتره نسوي حركه العين على هيئه اي حرف؟ على هيئه دكاتره حرف اتش. كلام جميل، كلام دكاتره منطقي، كلام بسيط منطقي كلي. واضح؟ زين. فالان هاي الجزئيه دكاتره خلوها ببالكم بالله عليكم. زين. الان اريد اضيفها، بس ما قلت لي دكاتره شنو هي العلامه الخامسه؟
نسيتها دكاترة، من يذكرني بها؟ شنو هي العلامة الخامسة عمود تصير النقاط كلها جاهزة؟ قولي دكتور، سميناها أوبثالمو بليجيا. صح؟ سميناها دكاترة أوبثالموبليجيا. وطبعا الأوبثالموبليجيا تعتبر سبيسيفيك للجريفز، طبعا تعتبر دكاترة سبيسيفيك للجريفز، هي والإكزوبثالاموس، هي والكورنيال ألسر والكونجكتيفايتس والكونجكتيفال إيديما، هذول كلهم وين نشوفهم دكاترة؟ هاي الجريفز والإكزوبثالاموس والكورنيال ألسر والكونجكتيفايتس والكونجكتيفال إيديما، كلها دكاترة خاصة في حالة منه الجريفز ديزيز سبيسيفيك. تمام؟ زين. طبعا اكو علامه سادسه، شوفوا دكاتره ايش قد صاروا عدد العلامات، علامه سادسه اللي هي شنو فكرتها؟ خلي بس اسوي حفظ. العلامه السادسه دكاتره فكرتها بسيطه جدا. اطلب من المريض شنو؟ اطلب من المريض دكاتره طلب بسيط، انطيه القلم دكاتره مثل ما دا اسوي الان، واقرب القلم، يعني القلم بايدي، ها، اقرب القلم لغايه ما المريض شو يصير عنده دكاتره، لغايه ما احطه هنا المريض يصير عنده سكوت، يعني مثل ما دا اسوي الان، شوفوا ها. تمام. يعني دكاتره يسوي المريض كونفرجن سكوينت. كونفرجن يعني يفوت لي جو، مو داي، كونفرجن تفوت باتجاه الداخل. زين، سؤال، هو المفروض بالطبيعي يصير دكاتره سكوينت الا لا؟ يعني حول بين قوسين، هل المفروض يصير الا لا؟ طبعا المفروض بالطبيعي يصير، لانه حركه العين شنو غير طبيعيه لا طبيعيه؟ لانها حركه العين دكاتره تعتبر شنو طبيعيه. زين، اللي عندهم اكزوبثالاموس، اللي هم منو عندهم اكزوبثالاموس؟ اللي هم جريفز، صح؟ اللي عندهم اكزوبثالاموس اللي هم جماعه الجريفز، يقدرون العينهم طالعه لي برا، يقدرون يسوون سيكونت؟ يقدرون دكاتره عينهم تفوت؟ ما يقدرون، صح؟ فهذول الناس اللي عندهم دكاتره اكزوبثالاموس نسوي لهم اختبار يسمى الكونفيرجنس، difficult to perform، ما يقدرون يسووه، عندهم مشكله بهذا الاختبار. فاذا على مود تكمل الاختبارات مع العين يصير عندنا اختبار دكاتره سادس، شو نسميه؟ تيست فور كونفيرجنس. وبهذا الشكل تصير دكاتره النقاط السته شنو؟ كلها كملت. كورنيال ألسر، كونجكتيفايتس، كونجكتيفال إديما، إكزوثالاموس، ليد ريتراكشن، ليد لاج، أوبتالموبليجيا، تيست فور كونفيرجنس. سؤال، يقدر أحد دكاترة يقول لي أي علامات خاصة بالجريفز، رقم ايش قد ورقم ايش قد ورقم ايش قد؟ يقدر دكاترة أحد ينطيني ما هي العلامات التي تدل على أن المريض لديه جريفز؟ أظن العلامة الأولى والثانية، وبعد دكاترة شعتكم غير الأولى والثانية؟ عندنا الأولى والثانية والأخيرات، صح؟ بينما الليد لاج والليد ريتراكشن هل هاي دكاترة نعتبرها خاصة؟ لا، ما ظني الدكاترة نعتبرها خاصة نهائيا، تعتبر دكاترة شنو؟ not specific، صح؟ فإذا هاي نقطة دكاترة تعتبر للأمانة شنو؟ very important. زين، اسمعوني دكاترة الآن. محمد مازن قال ان اللي تسوي اكزوبثالموس هي الوحيده منه. يلا جاوبوني، محمد مازن قبل شويه ايش قال؟ محمد مازن قال ان الوحيده اللي تسوي دكاتره اكزوبثالموس هي الجريفز. زين، انا قصدي من عائله الثايرويد، مفهومه مو؟ الا لا بالله عليكم مفهومه، يعني من اسباب الثايروتوكسيكوسيس. شنو قصدي؟ ليش اكو اسباب اخرى تسوي اكزوبثالموس غير الثايرويد؟ انا دا اسال.
طبعا من اسباب الاكزوبثالاموس يا اطبائي اللي هي البروبتوسيس اشهرهم الجريفز، بس ممكن تكون تيومر، ممكن يكون انفكشن، ممكن تكون تروما، صح؟ يعني هل اكو اسباب اخرى دكاتره ممكن تسوي لنا للعين اكزوبثالاموس؟ ده اسال غير مرض الجريفز اللي بالثايرويد طبعا. بس انا لما اقول اونلي جريفز ده اقصد، بالله عليكم انا ده اقصد اونلي جريفز من عائله الثايرويد، مفهومه؟ مو وهي اهم وحده، بس ممكن تكون، صح؟ يعني دكاتره مثلا لما تاخذ وياي ان شاء الله بالنيورو سيرجري، لما نتكلم عن الهيد تروما، لما نتكلم عن فراكتشر بيز اوف سكال، ولما نتكلم عن الاي ممكن يصير، والاي تروما ممكن تلقى بروتروجن. بالتيومر الريتينوبلاستوما، مر عليكم الريتينوبلاستوما مو يصير لها دكاتره جحود، صح؟ الانفكشن هم يسوي جحود، التروما تسوي جحود. ف اذا تريد تكتبهم اكتبهم ان اكو اسباب غير الجريفز، مثلا الاوربيتال تيومر والانفكشن والتروما، هذول حتى اللي عندهم مايوب، تمام؟ اللي عندهم دكاتره سيفير مايوب هم ممكن يصير، اللي عندهم مثلا جلوكوما كذا ممكن يصير، كان سم تايم، بس مو مهمات الاخيره لذلك ما ذكرت. المهمه هي التيومر والانفكشن والتروما. حلو، زين، كلام واضح. بس دكاتره من عائله الثايرويد منو الوحيده اللي تسوي اكزوبثالاماس؟ الوحيده اللي تسوي دكاتره اكزوبثالاموس هي منو؟ الجريفز. زين. طبعا هنا دكاتره الهاند مانيفستيشن شنو هم؟ هاي طبعا ما راح افوت بتفاصيلها، حكينا عليها بالنظري، الورم والسويتي تذكروها، هاي في حاله الهايبر، الهايبو تكون دراي وثيك، يصير كلابنج، يصير بالمر ارثيما، يصير تريمور، صح؟ ايضا كلها حكينا عليها، ممكن يصير اونيكولايسيس، ممكن تلقى تاكيكارديا، واظن دكاتره كلها حكينا عليه هذا وين بالنظري، واظن فتنا تفاصيلها كلها، قلنا البلمر الرثيمه، ويصير دكاتره عندنا هايبر ثايروديزم، ويصير تريمور وكذا وفنجر كلابينج تمام. فبهاي الجزئيات اقروها ارجوكم دكاتره. لجنه الثايرويد ترى في غايه الاهميه، تعتبر من اهم اللجان في التاريخ. بالجراحه مهمه، بالباطنه مهمه، بالاطفال لا بصراحه دكاتره بالاطفال ما تجي ثايرويد اكزامينيشن، ليش؟ طفل صغير ليش؟ انلايك. الاي ايضا دكاتره من اللجان. ان شاء الله تكونون استفادتم جميعا، ان شاء الله تكونون دكاتره مبدعين وموفقين. تحياتي لكم جميعا يا اطبائي يا اعزائي، تحياتي لكم جميعا.